Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. عندنا l'unité 1 en avant la 5e année إلى الأمام المستوى الخامس أو السنة الخامسة semaine 5 الأسبوع الخامس. Objectif: découvrir le schéma de communication. اكتشف خطاطة التواصل. Communication et acte de langage. Qu'est-ce que communiquer؟ ماذا يعني التواصل؟ عندنا هنا activité 1. Observe les images que font ces personnages. نشوفوا شنو كيديروا هاد les personnages. عندنا 3 images. l'image الاولى عندنا هنا شنو كنشوفوا فيها؟ il y a deux filles شنو كيديروا؟ ils communiquent. par quoi؟ par téléphone. كيهضروا بالتليفون، كيتواصلوا par téléphone. هيا عندنا هنا image 1 شنو فيها؟ فيها deux filles communiquent par téléphone. ندوزو l'image 2 شنو هنا؟ عندنا deux garçons qui communiquent ولكن باش بلي جيست، كيديروا حركات. علاش؟ لحقاش ما كيهضروش وما كيسمعوش، داكشي علاش كيهضروا باغ جيست، يعني سوغ ميي، صم وبكم. غنديرو image 2 عندنا فيها deux garçons sourds muets communiquent par geste، يعني كيتواصلوا بالحركات. نشوفوا image 3. image 3 عندنا aussi deux garçons شنو كيديروا؟ حتى هما كيتواصلوا كي كومونيكي وكيهضروا. هادو كيهضروا، يعني واحد الاخر كيهضر والاخر كيجاوبوا، يعني عندنا ان ديالوغ، حوار، كيتحاوروا بيناتهم. قالو طون جو مارش فاضل، واش اللعبه ديالك راها مزيانه خدامه فاضل؟ شنو جاوبوا؟ قالو وي بيان سور امين. دابا هذا امين وفاضل كيتواصلوا. غادي نديروها هنايا فينايا. هاي image 3. deux garçons se parlent, on connaît leur dialogue. كيهضروا بيناتهم، كيتواصلوا، وحنا عرفنا لو ديالوغ ديالهم، عرفناهم علاش كيهضروا، يعني داكشي اللي مكتوب هنا هو لو ديالوغ ديالهم، عرفناهم علاش كيهضروا. صافي. دابا لا كومونيكاسيون يمكننا نديروها بزاف ديال الطرق، ماشي ضروري غير بالهضره، نقدروا نتواصلوا بالهضره بلا جيست، باغ تليفون، تكون بعيد عليك شي واحد وكتهضر معاه باغ تليفون. عندنا هنا نكملوا هاد الفقره. امين et فاضل discutent il y a un dialogue. هنا عندنا امين وفاضل ils discutent، يعني كيتناقشوا كيتكلموا، دونك il y a un dialogue بيناتهم، حوار. ديك الهضره اللي كيقول هذا والاخر، يعني هذيك هو لو ديالوغ، الحوار اللي كيدور بيناتهم. quand امين لا بلوتو هادي dans un dialogue chacun parle à son tour، يعني في واحد الحوار كل واحد كيهضر بالنوبه ديالو، بالدور ديالو. كيهضر امين والاخر كيسمعو، عاودني كيسمع الميساج ديالو، الرساله، كيجاوبوا الاخر، يعني chacun parle à son tour. quand امين parle فاضل écoute. من كيهضر امين الاخر فاضل كيسمع، والعكس صحيح، عاودني كيهضر فاضل امين كيسمع. La situation de dialogue est une situation de communication، يعني وضعية الحوار هي وضعية ديال التواصل، كنتواصلوا بديك الحوار. quand امين parle elle est émetteur. من امين كيهضر كيعطينا واحد الرسالة، كيهضر هو الاول، il est émetteur يعني مرسل، كيرسلنا واحد الرسالة. et quand فاضل écoute il est récepteur. ومن فاضل كيسمع له داكشي اللي قالو، إذن il est récepteur يعني مستقبل، كيستقبل الرسالة. ce que dit أمين à فاضل est un message. وديك الميساج اللي كيدور بيناتهم، ديك الهضرة، هو لو ميساج، الرسالة. داكشي اللي كيقول أمين لفاضل هو الرسالة اللي بيناتهم. donc une situation de communication dépend ولا كنحتاجو فيها 3 ديال العناصر: l'émetteur المرسل، celui qui parle le premier اللي كيرسلنا الرسالة، لو ميساج اللي كيكون في الوسط ديالنا بيناتنا كنسميوه لو ميساج،
et le récepteur c'est celui qui reçoit le message يعني هذاك اللي كيستقبل الرسالة ديالنا il s'appelle récepteur مستقبل. On passe d'abord à l'activité 2. Fadel et Amine communiquent par le dialogue. كما سبقنا وشفنا أمين وفادل كيتواصلوا بالحوار بالهضرة كيهضروا بيناتهم c'est un dialogue. Par quels autres moyens peut-on communiquer؟ شنو هما الوسائل الأخرى اللي يمكننا نتواصلوا بها؟ Observe les images. يعني ما يمكنش نتواصلوا غير بالهضرة كاين بزاف ديال الطرق للتواصل. نشوفوا لي زيماج كل وحده فيها طريقه ديال التواصل معينه. يلا هنايا ليماج الاولى شنو فيها؟ هنا كنلاحظوا البحر كي داير فيه الامواج يعني هائج، وكنشوفوا هنا واحد لو درابو كي دايره لا كولور ديالو الى نوار يعني سوداء، رايه سوداء. شنو كتعني لنا؟ ملي كنشوفوها في البحر كنعرفوا بان البحر هائج بزاف وما يمكنش نعوموا فيه. دونك هاد الدرابو كيعطينا ان ميساج كيقولنا بان البحر راه هائج ما يمكنش نتواصلوا به. هاهي activité 2 l'image 1 on peut communiquer à l'aide d'une couleur. يمكننا نتواصلوا مساعده ديال شي لون. par exemple هنا في l'exemple اللي عندنا le noir veut dire que la mer est dangereuse. كنفهموا من ديك الرايه الكحله بان البحر خطير ما ندخلوش نعوموا فيه. داكوغ. on passe à la deuxième image. شنو كيبان لنا هنا؟ دو غارسون ولا دو زوم كيديروا دي جيست حركات بيديهم يعني كيتسالموا ولا كيحيوا بعضياتهم بلا ما. هاهي image 2 on peut communiquer par des gestes. يمكننا نهضروا غير بالحركات. هنا عندنا entre parenthèses درت les deux hommes se saluent. الرجال بجوج كيحيوا بعضياتهم غير بيديهم هكاك. وكاين بزاف ديال الحركات لي جيست اللي كنديروهم وكنعنيو بهم شي حاجه يعني كل حاجه شنو كتعني. بحال ملي كتبغي يقولك شي واحد شي حاجه وما كتعجبكش ولا كتبغي ترفضها كدير له غير هكا بصبعك يعني نو. وبزاف ديال لي جيست il y a d'autres gestes. نشوفوا هنايا troisième image شنو كيبان لنا هنا ان غارسون ولا شنو كيدير il écrit يعني كيكتب واحد لا لتر واحد الرساله. دونك يمكننا نتواصلوا باغ écrit بالرسائل. on peut communiquer par l'écrit. le garçon écrit une lettre. هذاك الولد كيكتب واحد الرساله وغادي يصيفطها لصاحبه ولا يصيفطها لعائلته ولا يصيفطها. داكوغ. on passe à la quatrième image. شنو كنشوفوا فيها هنا؟ واحد لافي واقفه كتشوف واحد ليماج اللي هي كبيره معلقه في الحيط. تقدر تكون هنا حدا لو سينما كيكونوا اغلبيه في لي سينما وداكشي كيكون افيشي فيها السميه ديال الفيلم ولي لي زاكتور اللي غيكونوا الموعد ديال الفيلم وداكشي. يعني بلا ما يجي شي واحد يقول لنا شي حاجه غير اترافير ديك ليماج حنا كنفهموا الميساج اللي بغاو يوصلوا لنا. ها هي ايماج 4 on peut communiquer par les images des affiches. يعني يمكننا نتواصلوا بالصور اللي كتكون معلقه هكا في لي زافيش مافيشي على الحيط كيكون مكتوبه كاع فيها المعلومات ديال داكشي اللي بغينا نعرفوه. on passe maintenant à l'activité numéro 3 كيقولوا لنا هنا indique pour chacune des situations qui est l'émetteur, qui est le récepteur et quel est le message. هنا عندنا دي فراز دي سيتوياسيون دو كومونيكاسيون حنا خصنا نقولوا لهم شكون هو ليميتور. خصنا نبينوا شكون هو المرسل اللي كيقول لنا الميساج وشكون اللي كيستقبل لنا الميساج وشنو هو الميساج وشنو هي الرساله. يعني المرسل اليه والرساله. نشوفوا لا فراز الاولى جو ريبون ا مون بير كنجاوب الاب ديالي يعني انا اللي كنرسل الرساله انا اللي كنهضر انا اللي كنجاوب يعني انا هو المرسل انا هو ليميتور والاب ديالي هو اللي كيستقبل ديك الرساله اللي غنقولوا ديك الهضره اللي غنقولوا هو اللي كيستقبلها. دونك مون بير هو لو ريسيبتور.
والرسالة شنو قلت له انا، شنو بغيت نوصل له؟ بان لو تليفون نو مارش با، التليفون راه ما خدامش. نقدروا نديروا هذا الشيء، نقدروا نديروا هكا في ورقه، ولا نديروا غير دي فلاش، نديروا ايميتور فلاش ريسبتور فلاش ميساج، ولا نديروها في ان طابلو. انا فضلت نديرها لكم في طابلو باش تجيكم واضحه وباينه وتعقلوا عليها. هاهي كما كتشوفوا معايا هنا درت ان طابلو، درت ايميتور ريسبتور اي ميساج. شنو قلنا لا فراز الاولى؟ انا هو ليميتور يعني موا، جو ريبون ا مون بير يعني موا، لو ريسبتور سي مون بير، لو ميساج هو بانني قلت له راه لو تليفون ne marche pas. ندوزو la phrase B. Vous dites à votre maître. نتوما كتقولوا للاستاذ ديالكم، المعلم ديالكم، كتقولوا له شنو؟ كتقولوا له سعيد est absent. قلتوا له راه سعيد راه غائب هذا النهار ما جاش. دونك كي ليميتور هنايا في هاد السيتوياسيون؟ ليميتور هو فو يعني التلاميذ. نتوما قلتوا للاستاذ ديالكم، ولو ريسبتور هنا شكون اللي استقبل الميساج ديالكم؟ هو لو ميتر. دونك فو هي ايميتور، فوتر ميتر يعني لو ميتر، ريسبتور لو ميساج سعيد est absent. émetteur vous, récepteur maître, message سعيد est absent. ندوزو C. Les enfants saluent le directeur. الأطفال يحيون المدير. شنو قالوا له؟ bonjour monsieur. bonjour monsieur. دونك ليميتور اللي بداو لنا الرساله، اللي يرسلوا لنا الرساله هما لي زونفون. شكون اللي استقبلنا داك الرساله؟ هو المدير. وشنو قلنا له حنا في الرساله ديالنا؟ قلنا له bonjour monsieur. دونك لي زونفون émetteur، directeur هو لو ريسبتور مستقبل، لو ميساج شنو قلنا له؟ قلنا له bonjour monsieur. ندوزو للدي. Le directeur répond bonjour les enfants. المدير يجيب bonjour les enfants. هما قالوا له bonjour monsieur، هو عاود رد عليهم. هنايا راه دخلوا في حوار بيناتهم. Le directeur répond bonjour les enfants. دونك شكون اللي رجع لنا هنا émetteur؟ شكون هو المرسل؟ هو لو ديريكتور، هو اللي رسلنا الرساله ديال bonjour les enfants. وشكون اللي استقبلنا الرساله؟ هما les enfants. داكوغ. أنا درتها لكم هنا. l'émetteur c'est le directeur, récepteur ce sont les enfants, message bonjour les enfants. الرسالة شنو قال لهم لو ديريكتور؟ قال لهم bonjour les enfants. ندوزو ل E, la dernière situation. Va faire tes devoirs. Dis maman à Zineb. Va faire tes devoirs. Dis maman à Zineb. سيري تخدمي الدروس ديالك اولا التمارين الواجبات، سيري ديري الواجبات ديالك. شكون اللي قالنا هاد لو ميساج؟ دي مامون. مامون اللي قالتها زينب. دونك مامون سي ايميتور، زينب ريسبتور مستقبله، ولو ميساج هو va faire tes devoirs. غنشوفوها هنايا. ايميتور سي مامون هي اللي هضرات، récepteur سي زينب هي اللي استقبلت لنا الرساله، ولو ميساج شنو قلنا لها حنايا في الرساله ديالنا؟ قلنا لها، قالت لها ماماها va faire tes devoirs، سيري تخدمي الواجبات ديالك. داكوغ. صافي بهكا نكون وصلنا لنهايه الصفحه 14. الى حصه قادمه بحول الله. مع السلامه.